إمام ترمذي الشمائل النبي أولجينا شاديز أنس بن مالك وألا رضي الله عنه أن رجلا من أهل البادية كان اسمه زاهرا سائرا آرين قها أش زاهر أول ساقون عور ألا أنس بن مالك حلقة إرن آرين بستي لهاش داخني ليوش أش ناخلا وكان يهدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم هدية من البادية إشا إرن آرين قروش حانا بيمر وجوش دائما صوت تعشلت زاهر قلد نخشى دهت اشتلهم فيهجزه النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج بيمر وجوش عين بيمر وجوش إدعويوش ها بيمر وقلش خلت صوتش فقال النبي صلى الله عليه وسلم اشت بيمر وقلش أخلا إن زاهرا باديتنا إزاهر وي آريو ونحن حاضره أما ويت يشتي أولش بيمر وكان يحبه أنس بن مالك وبوه بيمر دقي شاور هونس وكان رجل دميما شا كتك يبخز دلوش واتر بو زاهر فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يوما سعدين بيمر وئر وهو يبيع متاعه زاهر شيخم يوركش أشور فاحتضنه من خلفه بيمر عليه الصلاة والسلام تيحر حلي ترز تيحر مروي للزاهر وهو لا يبصره أما زاهرا سخى أرشايا حلاتر ملو فقال من هذا زاهر ألق ملو يرأل ملو شا حلاتر أرسلني دخية شاءل فالتفت فعرف النبي صلى الله عليه وسلم وخا ويرزن شندحا شن بيمر مجينا فجعل لا يألو ما ألصق ظهره بصدر النبي صلى الله عليه وسلم حين عرفه بيمر وي مخينا شا حلاتر تنبوينا دحتوا غيرش تنبوينا أي غيرش لزاهر فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول تقبيمر تنزابر يشؤول شخلا من يشتري هذا العبد حم إيوس أشير لي أول شخلا بيمر فقال يا رسول الله زاهر الهي بيمر إذن والله الله جاء ما يشاء تجدني كاسدا قزك ما خلر ما بشيخ أول شخلا زاهر فقال النبي صلى الله عليه وسلم تقبيمر ألا لكن عند الله لست بكاسد دلها واتصنها الله هنجرد قزك ما بولش أو قال اشتعل بيمر لا أنت عند الله غالي الله هنجرجع لحقر مهبونها الله هنجرجع حامي وحونا على